احصاء. إيه. نريد نحصي كل شيء بهاي البيت، الموجود والما موجود تسجلونه هنا. مو يعني اللي مو موجود شلون نسجله؟ والله عاد احنا كيفنا، واهم شيء من الما موجود يسجلونه. يا ابو خالد تحكي، اقول شيء. شو اقول يا ابو عبد الله؟ تتغشمين بعد الله يهداش. سجلي قضي ورقة، هذا مو موجود، هذا مو موجود، هذا مو موجود، التوقيع ام عبد الله وبصمي. لك وقف على تورك. ان شاء الله حاضر. انت يا حول امرك تحكي. مو هاي ما تعرف تحكي. شب. ان شاء الله حاضر. ولا كلمة. بمرك. بعدين ياهو هاي البغل. بغل؟ حول. يبا هذا خال عيالي ابو خالد. شنو خال عيالك؟ هذا اخوي واللي راحت مرته. هاي اخوك هاي. هاي نشبي ولا منك. ولا ولا. تعال هنا من صلف. نعم. انت اقعد. بمرك حاضر. قعدي، اوقفي انت. قعدي. اوقفي. اوقف ولا اقعد؟ والله كيفي نجمه. تقعدين توقفين بكيفي. على امرك. قعدي. على امرك.